Express FM تزيد في القيمة. باهي، نحب نعرف هكا des détails على la vie نتاع un mannequin international. Donc déjà le fait اللي انت installée في ميلانو، la capitale de la mode، est-ce que هذا c'est un choix stratégique؟ معناها الاختيار كان على خاطر ميلانو؟ Oui، على خاطر وقت اللي بديت مع Major Model Management باريس، ومن باريس بعثوني لميلان على خاطر شافوا لي ال marché نتاعي يمشي اكثر، la beauté نتاعي تمشي اكثر مع ال marché اللي في ميلانو، خاطر more commercial. ومن ميلانو j'ai signé un contrat avec l'agence هي بيدها mais في مونيخ، ومن مونيخ مشيت للندن، لندن نيويورك، نيويورك ميامي. Donc oui، عندي اكثر من 8 agences في العالم، Sud Afrique، ميامي، كيف ما قلت لك، نيويورك et tout. حياتي في الطياره، حياتي نقول اللي انا basée في ميلان، mais في ميلان نروح maximum une semaine par mois، نروح seulement باش نبدل الفاليز نتاعي ونبدل الحوايج ونحط فاليز اخرى ونرجع ناخذ طياره. Même حتى في المطار ولاو يعرفوني. Tu aimes cette vie هكا، les voyages؟ معناتها est-ce que tu veux هكا avoir معناتها être stable، installé والكل، ولا tu aimes ça؟ انا des fois كي يبدا في ال saison tellement واحد يتعب، وكل يوم تصور تكمل الخدمة نتاعك، تمشي تاخذ طيارة اخرى، تبدا خدمة اخرى، donc توصل تتعب. Mais حكاية 2 mois و 2 mois، معناها كل يوم خدمه، كل يوم خدمه، كل يوم طيارات. وصلت انا في 24 heures خديت اكثر من ست طيارات، معناها اللي انا وليت روحت للدار vraiment مريضه. Mais ثم وقت اللي تخف فيها الخدمة شويه، كيف janvier، février، تخف شوية الخدمه، يخف شوية الضغط نتاعنا. Bon، شنو السؤال نتاعك؟ سامحني. C'était ça en fait، le choix نتاع Exactement. Non, j'adore. Je profite le maximum تويكا في حياتي على خاطر j'ai 27 ans. رجعت نقرا même temps، خاطر نحب dès que نكمل قرايتي نشد خدمة اخرى، اما j'essaie de profiter. رجع لي للحكايه هذه، علاه معناتها c'est bien؟ Non، توا j'ai pris une décision. Bon، عندي اكثر من 5 شهور من اللي رجعت نقرا. رجعت نقرا اونلاين، معناها Open University online في لندن، خاطر ما نجمش نمشي لل université و même temps نمشي نخدم. Oui، عندي un rêve واللي هو مش نكمل قرايتي ونشد خدمة اخرى. و خدمة اخرى ولا؟ Non، خدمة peut-être en parallèle، شكون يعرف وين. D'accord. باهي، نحب نعرف donc le défilé qui t'a plus marqué في ال carrière نتاعك. انت جربتي les podiums تاع العالم. Oui، le premier défilé اللي عملته في ميلانو مع روبرتو كافالي. D'accord، donc j'allais demander شكون le styliste اللي. Le secret de beauté نتاع ريم سعيدي؟ ولا نعمل برشا sport، j'essaie le maximum باش نتبع un régime اللي هو j'évite tout ce qui est عجين، tout ce qui est، خاطر مش seulement لل beauté نتاعي ولا مش تضعف ولا حاجه. انا I believe in نآمن اللي ثم حاجة اللي انت ما تعملش ريجيم باش تقعد ضعيفة ولا pour garder ta ligne، mais ثم حاجة اللي انت عندك بدن ويوصل العمر اللي هو باش يسيي شغلك واقف وقف، ما عادش نجم، باش يولي الامراض وكل شيء. اذا كان انت ما تتلهيش بيه ملي انت صغيره، ما يجاوبش من بعد، فهمت؟ Alors ال régime نتاعي انا اللي انا نتبع فيه pour garder ma ligne و même temps باش نتلهي بصحتي. ريم تاكل تشيز كيك، تاكل جاتو، تاكل؟ Des fois oui، ما تنجمش تقول لا، على خاطر شد الريقله جمعه، 10 ايام، وبعد تقول OK، مرة في القداش ما يصيرش، فهمت؟ شنو ما تنجمش تحرم روحك حياتك الكل. شنو le pire défaut نتاع ريم سعيدي؟ Oh là، le pire défaut، oh là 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 là. شنو؟ Y en a beaucoup معناتها. بخلية. احسن qualité في ريم سعيدي؟ احسن qualité عندها ثقة في روحها. Express FM تزيد في القيمه.